بوسكا، ممثل عظيم، وانا عندي عمري 46 عام. شحال هذه ديال عندك مسانه ديال الفن؟ 40 عام، من 74 حتى 2013 هي 40 عام. ما خلانيش، منع عليا وانا ممثل. علاش منعوا عليك باش ما ما عرفتش من السبب. انا مغربي، تنعرفوا الجمهور، عندي جمهور كلشي من طنجه قويرة، جمهور عارفون. دابا انت ما مستفديش منك كنجم مغربي، انت غير كايها الناس وصافي. ايوا الناس تنحبوا، الناس تيحبوني، الناس ممثلين تنحبوا ممثلين قدام، تنحبوا ممثلين جداد، تنحبوا الشعب ديالنا وممثلين تيبغوني حتى هما ممثلين. واش ممكن تقول على المهرجان؟ شنو هو المهرجان؟ عجبني المهرجان، شوفوا المهرجان تيعجبني، تنفرح ليه. ولكن علاش كانت المعاملة ديالكم قاسية بالنسبة لك؟ ها؟ علاش تعاملوا معاك بهذه القساوه هذه؟ انت واحد النجم اللي كبير. جا تستغلوا عليا. من كنت صغير وانا ممثل، من كنت عندي صغير، من كان عندي 10 سنين وانا ممثل مسرح، كان عندي مسرح، كان صغير وانا ممثل. ايه ولكن دزتي في مجموعة ديال السلسلات الوطنية اللي انا عز عليا المسرح، عز عليا المسرح، انا باغي نخدم، انا غير غنمشي، انا ماشي موظف، ماشي انا معايا غنمشي. وعلاش هاد الناس ما خدوش بعين الاعتبار انك نجم؟ نجم هو تيشوفني التلفازه، ما تيسوقنيش بحال ما تيعرفونيش، الناس راه معروف، تيشوفني مراجع معروف، دابا التلفازه والسينما معروف. وانا دابا حقروني، قال من على اش من الحد، ماشي الشعب هذا، الشعب هذا المغرب. شنو هو الفرق ما بين الجلالي وما بين سعد التسولي مثلا؟ ها؟ كاع نجوم. نجوم. علاش الجلالي الجلالي يتهمش؟ ممثل بوحدو، المغرب. هو الجلالي هو كاين المغرب هو بوحدو، انا هو المغرب كلشي، من طنجة حتى الكويرة تيعرفوني الجمهور، تيقول لابسين لي الجلالي. شنو هي الرسالة اللي ممكن تصيفط لجميع الفنانين اللي تهمشوا في هذا المهرجان؟ لا، انا مشيت لراسي، مشيت لراسي، عايز نمشي لراسي، بغيت نمشي نستلم المراش، جاي من كازا الدار البيضاء، نمشي نستلم المراش وندخل المهرجان، قال منع عليا. إذا أنت ممنوع عليك تدخل المهرجان؟ هما ماشي أنا. هما مانعينك باش تدخل المهرجان. من صار هاد جاو الميريكان، علاش ما منعوش؟ أنا منع المغاربة، حتى حنا مغاربة، ماشي المغرب، أنت أنا مغرب. أنا.